بتولة قصة تكون بحر على موجه هتون وما عسى أحرف تفي وما عسى قائل يكون ألا علي وما عسى قائل يكون مفوه فارس أبي رسول لله أو يجول مفوه فارس أبي رسول لله أو يجول مبشر سابق علي يحبه الله والرسول بتولة قصة تكون بحر على موجه هتون ما عسى أخرف تفي وما عسى قائل يكون أبو تراب أبو سقعي أبو الحسن ذاك والحسين أخو الخدا وابن عمي ذكر النبي البتول فأي خير إذا مضى فأي سيف إذا انتظر فأي خير إذا مضى علي فأي سيف إذا انتهى وأي حق إذا قضى عدل وشهاده هدول بتولة قصة تقول بحر على موجه هتول هتول علي علي ماذا أخرف تفي ماذا قائل يكون أو كالفداء الذي الهوى وراية لم تنل سوى رسوله شاهد له بحبه الله والرسول سلخندكا تنم الكرام سلخندكا تنم الكرام كم كر والدين كبرا سلخندكا تنم الكرام كم كر والدين كبرا علي سل عنه بدرا وخيبرا والإثم والباب والدخول سل عنه بدرا وخيبرا والإثم والباب والدخول ولا تزل بعد ذي الفقار لمن ترى النثر قد يؤول حتى إذا نال مبتغاه تنال الوجه في دماء وقال فزت مقسما في لحظة كلها ذهول سلخندكا تنم الكرى كم كر والدين كبرا سلخندكا تنم الكرى كم كر والدين كفرا سلعنوا بدرا وخيبرا والحسن والباب والدخول ولا تسل بعد ذي الفقار لمن ترى النسر قد يؤول وتولة قصة تكون بحر على موجه هتول وما عسى أخرف تفي وما عسى قائل يكون
تكون بهر على موجه أتون وما ساء حرف تفي وما ساء قائل يكون علي وما ساء قائل يكون مفوح فارس أبي يسوع لله أو يجود مفوح فارس أبي يسوع لله أو يجود مبشر سابق علي يحبه الله